شوفوا meilleur cadeau تاع عيد الام، احسن هديه تاع عيد الام جاتني من عند رسال. ميرسي رسال. واش كتبتي لي يا رسال هنا؟ احبك ماما، يا عمري. je t'aime ماما، يا عمري. ميرسي ولدي، ميرسي. يا يهبل cadeau، يا يهبل يهبل. ميرسي رسال، ميرسي. وهذيك وشي؟ هذا. هذيك عطيها لي ترى. هذا دي تلبسها في يدك. هذه نلبسها في يدي، وش اسمها؟ هذا الشلوار. تهبل. bracelet هذه رسالة. اه. يا تهبل، واو يا عمري. ميرسي ولدي، ميرسي. تنبوسك.